اهلا بكم في برنامج العالم، وتدوسوا اشتراك ولايك وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. فيديو النهارده عن الهجاص رضا عبد العال. يعني ده هجاص، واحد بيهجص على الناس كلها. طبعا هو الاهل عملوا مرض نفسي وعملوا تعب نفسي وعملوا عقده نفسيه، مش طبيعي. واحد بيعمل تعصب وفتنه فرنسيه، هو منبع التعصب فتنه فرنسيه. طبعا هو شخص كاره وحاقد وغلاوي جدا تجاه النادي الاهلي. الاهلي عملوا مرض نفسي وعملوا تعب نفسي وعمل له عقده نفسيه بجد يعني. طبعا هو بيحب، طبعا قلت لكم هو بيحب يصير جاب كمان تعرف فتنه، وبيحب الترند والله. طبعا هجاص رضا عبد العال طبعا هو بيقول كلام بشع، ده كلام غير محترم، ده كلام وبينم عن التعسف فتنه فرنسيه. طبعا بيقول كلام كله كذب وافتراضات، يعني بيقول حاجات اصلا مش موجوده على ارض الواقع، بيقول حاجات اصلا من وحي خياله. فواضح الاهلي عملوا مرض نفسي وعملوا تعب نفسي وعملوا عقده نفسيه بجد يعني. طبعا هجاص رضا عبد العال طبعا هو ب 100 وش بتاعهم، ما عندوش شخص اصلا، ما عندوش مبدا في حياته، في تلاقيه هو منافق ومدرس وكذاب وانه بيكره وبيغل وبيحقد. والشر ما تجاه النادي الاهلي عملوا مشكله وعملوا عقده من السنين لانه هو بيكره وبيغل تجاه النادي الاهلي. طبعا يا فيكم بجد والله العظيم حاجه في منتهى الحقد والغل، وحاجه غير محترمه، وحاجه في منتهى التعسف. تعالوا معايا كده. ده زيزو عشان عمل اسيست بتقوي الفرقه بقى خد راجل المباراه، لان انت دايما بتفكر عشان يخلوهم يطلعوا لسانهم. لا. عشان يقول لك لا انا ماليش في الكلام لا، ده كيد نسا، ده كيد نسا. يعني والله عايز اقول لك يا هجاص الاهلي هيفضل مجننك ومربي لك خفيف. الهجاص طلع من كتر حقده وغله تجاه النادي الاهلي، طلع بيقول على اساس ان هو عمل اسيست في ماتش الاهلي، عمل اللي هو الاسيست، فقال لك اللي هو الاسيست كان في ماتش الاهلي والزمالك، اللي هو عمل اللي هو زيزو لما عمل الاسيست طبعا بن شرقي، فقال لك ايه ده هو خد رجل المباراه عشان هو بيطلع لسانه للناس، وده كده نسا ومش كده يعني. كلام، بص اقول لكم على حاجه معاه، ده كلام غير رياضي بالمره. يعني ده واحد بيقول كلام غير رياضي، ما يقول لك طلع لسانه ويقول لك يقول لك ده كده نسا ومش كده نسا، يعني كلام كله غير رياضي. هدفه ان هو زيزو مجننه، زيزو مجننك يا هجاص، زيزو مجننك ومربي لك خفيف ووجعك قوي، وجعك قوي لدرجه انت بتتكلم عليه جامد، وجعك قوي ومضايق قوي يا هجاص. فيفضل هو زي ما الاهلي وجعك، زي ما الاهلي وجعك ومربي لك خفيف، زيزو وجعك ومضايقك ومربي لك خفيف. عايز اقول لك يا هجاص لا يفضل مجننك ويفضل وجعك ويفضل عامل لك عقده نفسيه هيفضل على طول مربي لك الخفيف. فطبعا هجاص قلت لكم هو بيحب يسير الجانب الكلام بتاع فتنه، وبيحب الترند واللقطه. طبعا هجاص رضا هو كاره للنادي الاهلي وحاقد على النادي الاهلي. رضا عبد العال اعرف حجمك قبل ما تتكلم عن النادي الاهلي. استنوا في حلقه بكره من برنامج العالمي. السلام عليكم.